هذه الكيكة الحقيقة اللي شرفنا فيها أخونا العزيز الدكتور خالد شخير. يعني وأعيد حقيقة الشكر الكامل للجميع لكل الحاضرين، وأيضا لأخونا العزيز سعد العجمي وأخي العزيز أحمد الدمخي. وين أبو عثمان؟ هذا الأخوي أحمد الدمخي اللي وافقني طال عمرك في المعتقل، وكان من خيرة الرجال اللي أعتز فيهم، اللي كان الحقيقة صابر ومثابر، والله ما غير السجن من صلابة أبو عثمان ولا وشعره. نعم. وهذا صاحب الدعوة الأخ العزيز الدكتور خالد شخير. ولا مني هو يقص صورته، إذا مو صورته لا يعطيني عواتني مني ولا هو يقص صورته، هو يقص صورته. حاضر والله يا أبو فهد، تستاهل. تفضل. هذا أخونا نائب الأمين العام أبو فهد فواد. نعم.